قصة اليوم مؤثرة، لكن فيها عبرة كبيرة للبنات اللي كيدلوا راسهم والدراري اللي كيضحكوا على بنات الناس. كان في عمري 24 سنة ملي تصاحبت معاها، هي صغر مني ب7 سنين، كتسكن حدانا، هي صاحبة اختي، كانت كتقرا معاها وديما كتجي لعندنا، داخله سوق راسها ومديها في قريتها بزاف وما عندهاش معها التبريج ديال التصاحب، باقا نيه وصغيره وزوينه. واخا هكاك درتها في راسي وبقيت عليها حتى طيحتها، زعمتها، ولات كتخرج معايا وتغيب، ولات كتكذب على دارهم باش تجي تشوفني، واللي قلتها ليها كديرها. داز الوقت، طلعت ليا في راسي، وليت كنتهرب منها وكنقطع عليها الى صونات، وبعض المرات الا تلاقينا صدفة في الدرب كنخليها وندير راسي ما شفتهاش باش تفهم راسها وتبعد مني. كانت كتجيني برهوشه وانا كانت عيني زايغه، اللي شفتها بغيتها، واخا عارفه كتبغيني ومتعلقه بيا بزاف ما كنتش مسوق ليها، لدرجة انها ملي كانت كتعيط وتبدا تبكي عليا كندير speaker ونسمع معايا العشران ونبداو نضحكوا عليها، وهي كانت كتسمع صحابي ملي كيضحكوا. واخا كيبقى فيها الحال كترجع تعيط ليا وتقول لي كنبغيك، ونقمعها باش نبان واعر قدام الدراري. ماشي رجله انا عارف، ولكن هكا كنت اناني وحس براسي انا واعر، انا beau gosse، انا بعقلي، انا كذا انا كذا. علاش غادي نسوق البرهوشه؟ صافي دوزات سويعات الله يعاون. الخيبه واللي ما تنساش ليا واللي ندمت عليها بزاف هي النهار اللي غادي تلقاني مع وحده اخرى وتجي عندي ونقمعها قدامها. ديك الشوفه ودوك الدموع اللي طيحات عمرهم يتنساو ليا. في ديك اللحظة قلت مع راسي تمشي تموت، المهم تهنيت منها. كملت نهاري عادي، ولكن هي ما بقيتش شفتها. دازت شي 10 ايام ورجعت تصوني عليا ونفس الهضرة، عصباتني وقلت ليها بزاف ديال الهضرة اللي ما عقلتش عليها، ولكن كانت هضره خايبة. العجيب انها ما تقلقاتش وما بكاتش، قالت لي باللي كتبغيني واخا كنبدلها ولكن كتبغيني. جات هضرتها باسله وديال الافلام. قطعت عليها، فقت في الصباح بدلت النمرة ورجعت للزون النشاط والدريات. هاد البنت اللي عمري شفتها مع غيري ولا عمري حصلت عليها شي كذبه او شي فالطه، هاد البنت اللي بقات لاصقاني واخا ما باغيهاش، واخا تفليت عليها، رغم انها عندها من الجمال والاخلاق اللي يخليها تطيح ما احسن مني، ولكن لا. وعلاش لا؟ ما عرفتش. كانوا الدراري صحابي كيموتوا عليها وما كتعبرهمش، وكنقول راه كتمثل كواريها، مكحلاها دراري في بلاصة اخرى غير كدير فيها العفيفة الطيبة في الدرب، حيت انا فيه. واخا هادشي كامل عمرها حركت فيا شي حاجة. داز الوقت وهاد البنت عمرها ملات من معاملتي ليها. سهل الله في واحد الخدمة واعرة بالتوصيه طبعا في مدينة اخرى. ففي دوك الساعات كان خاصني صراحة باش غادي نكري وخاصني ما ناكل حتى نترصى في الخدمة. ما بغيتش نقولها لموالين الدار حيت كنت كنديباني وكنبريكولي هكا وهكا، ما موالفش نقولها ليهم. من ديما واللي جمعتو نخسرو في الحوايج والزهو والسفر، ونهار بغيت الفلوس لقيت راسي ما جامع حتى حاجة. تلفت، الخدمة كاينه وانا ما خصنيش نضيع هاد الفرصة. قررت نتسلف من عند واحد في العشران، وفعلا من بعد يومين جاب لي الفلوس اللي غنعرف من بعد انه ماشي هو اللي سلفني، وانما البرهوشه اللي بعت سلسلتها وتليفونها. الخوت والله حتى بعتهم وقالت لدارهم بالله تقريسات باش نقدر نسافر انا ونخدم، واخا ديما جرحه وقامها عطاتهم لصاحبي باش يعطوهم ليا باش ما نتحرش. المهم جمعت حوايجي ودات العشران ومالين الدار وسافرت، دبرت على الكرا وبديت الخدمة. زهات بيا الدنيا مزيان، العاقه دايرة بالبيان، درت الطوموبيل وليت عاطيها للدريات والزهو كل نهار مع وحده في شكل. عمر البرهوشه طاحت ليا في بالي ولا فكرت فيها، واخا كانت ديما كتصوني عليا وكنبدل النمرة وتدبر عليها عاوتاني وتصوني ليا وكنشد معاها الحديث حتى كنمل منها وندور فيها تاني ونبدل النمرة. حتى لواحد النهار وانا كنهضر مع العشير اللي على بالي كان مسلفني، كنسمع الصداع والموسيقى مجهده، عرفتو شي عرس. سولتو فين هو، قال لي في الخطوبة ديال بنت فلان. حسيت بقلبي تزدح وتهز حتى للسما وتخبط في الارض. واه اش وقع؟ تكونسيت. سولتو اين وحده فيهم، قال لي فلانه اللي كانت معاك صاحبي خطبها فلان ورا اليوم الخطوبة ديالهم. فمي تقال عليا، ما بقيتش قادر نهضر. صاحبي في التليفون وانا مخرج عينيا كنسمع وما عارفش اش كيقول الا الجملة اللي حطمتني فاش قال لي ضيعتي بنت الناس فلان، كنت عارفه اش درت على قبلك، تحشم تشوف وجهك في المراية. عاود ليا ال plan وزدت صدمت وسكت، ما قدرتش نجاوب. ما بقيتش كنحس بالحركة في قدامي، واخا كنت مقصر في بار. تسمكت وتبلوكيت، واقسم بالله الخوت الا كنهضر والدموع في عينيا. اش وقع ليا؟ اش طرا ليا؟ انا ماشي هكا، اول مرة نحس بهادشي. ما حسيتش براسي حتى هزيت سوارتي وعفطت. كيفاش وصلت للبحر مع الوحدة ديال الليل وما وقع ليا والو؟ ما عرفتش، والله ما عرفت. بحال تهزيت من وسط البار وتلاحيت قدام البحر. داز داكشي اللي دوزت معاه قدام عينيا بحال الفلاش. تفكرت هضرتها بحال اول مرة غنسمعها. تفكرت شوفاتها والضحكه ديالها. تفكرت شحال من مرة بكيتها وشحال من مرة جرحتها ونقصت منها وقمعتها ودليتها. تفكرت باللي هي حتى شي مرة ما خرجت كلمة العيب، حتى شي مرة ما قالت لي كلمة خايبة وجاوبتني بخو كلامي. تفكرت شحال اديتها، تفكرت شحال داتها فيا واهتمت بيا وبغاتني واخا عمري بغيتها. عرفت راسي اكبر حمار على وجه الارض. عرفت راسي شحال كنت اناني وبلي ماشي راجل، ماشي ولد الناس وما نستاهلهاش. يلا عقت براسي انني ضيعتها. يمكن حين تولفات لي انها تبغيني هي بلا ما تسنى نبدلها الحب ودير شي حوايج على قبلي وما تسناش مني نشكرها. ولفتها صباره، والوقت اللي نبغيها غنلقاها تتسناني. ندمت بزاف، وديك الساعة ما كرهتش اللي بقى يضرب فيا حتى نغيب. اقسم بربي الا من دون شعور طحت على ركبيه كنبكي، دموعي ما قدرتش نحبسهم. انا اللي عمري تصورت راسي نبغي شي وحده ولا نحس بشي حاجة بحال هادي على قبل شي بنت، ولا حسيت بالضعف قدام اي حاجة. فين هي الرجله؟ فين هو القلب القاصح؟ اش وقع ليا؟ كنت كنشهق وكنحس بشي حاجة، ضراني في قلبي. ما كرهتش ديك اللحظة نغوت، ما كرهتش نوقف قدامها دابا ونقول لها سامحيني انا كنبغيك بزاف، ولكن كنتفكر شنو درت فيها كنبقى نلوم راسي. شحال انا خبيت وما كنسواش، شحال دليتها مسكينه وهي باش كانت كتعاملني وباش جازاتني. رجعت لداري وكل فاقد الامل والندم والحسرة بغاو يقتلوني. تفكرت البراءة ديالها ووجهها اللي كان بحال القمر، بغاتني مسكينه من كل قلبها. فاش كنفكر ان غتكون لواحد اخر من غيري كنبغي نموت، ولكن خاصني نستوعب هاد الفكرة. المهم بزز باش نعز ديك الليلة. في الصباح قررت باش نجي لمدينتي. الصراحة توحشتها وبغيت غير متى نشوفها. جيت لدارنا وعقلي كله معها، تمنيت غير نشوفها ولو من بعيد. دوزت تما 3 ايام عمرها بنت ليا. حتى لواحد النهار كنت غادي للسوق نتقدى وانا نتلاقاها. ما كانتش بوحدها، كان معاها واحد الشاب خطيبها، حيت كانوا شادين في يدين بعضياتهم. كانوا غاديين وكيضحكوا، باين عليه كيبغيها بزاف وتا هي شوية تجي عيني في عينها وهي تحضرهم الارض. دازوا من حدايا ومشاو. في ديك اللحظة حسيت بالارض دارت بيا، ركبيه فشلوا عليا، واحد الاحساس عمرني ننساه. قررت باش ننساها ونمشي شي بلاد بعيدة نتهنى فعلا. نسافر، بعدت على كل شيء. دازوا ايامات ولا بغات تنسى ليا، ولكن اللي محايرني واش حتى هي غتكون مازال كتبغيني واخا كاع داكشي اللي درت فيها. واحد النهار صونا عليا صاحبي باش يطمئن عليا، ولكن عاد ما زاد ازمني. قال لي البارح كان العرس ديالها. دخت لساني تعقد، ما حسيت براسي تلقيته في البحر، حيت هو اكثر مكان كنرتاح ليه. بكيت تعيت، غوت باعلى صوتي، كنحس بيديا مربوطين، مقادر ندير والو، كنقدرش نفكر انها تكون في الاحضان ديال واحد اخر. يا ربي شنو درت؟ وليت عطيها على الشراب باش ننسى. تنكسر ديما، وليت ديما تنسهر في البار، تحتي الدهورات بزاف.